إن أولياء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ما في مشكلة أخوي. يسألونك عن الأنفال. يسألونك عن الأنفال. يسألونك عن الأنفال. يسألونك عن الأنفال. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله. أعوذ بالله من الشيء الثانية. أعطوا بسرعة. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة جهز واحدة غيرها. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. شهر رمضان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله يريد فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. والنجم إذا هوى. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما دل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى. اقتربت الساعة. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يورد ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر ولقد جاءوا من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر. حسبك.